السلامة ومرحبا بكم، أهلا بكم في الحلقة الثانية من ابيزود فوتوشوب بور لي فوتوغراف. كما وعدتكم المرة اللي فاتت اللي الابيزود هذيا باش تكون خاصة بال كومون شونجي الباك جراوند، معناتها كيفاش نبدلو التصويرة الفون متاع أي تصويرة أخرى. يعني نجم تكون تصويرة متاع أي عبد، الفون مش عاجبنا نجم نبدلوه بطريقة بروفيسيونيل، مش طريقة يعني متاع مبتدئين متاع تبان كوا، معناتها طريقة با بروفيسيونيل. دونك نمشي ونحلو الفوتوشوب تاعنا، نستناو شوية يشرجع. فوالا اوني سيو فوتوشوب. بار ديفو فوتوشوب خذا اللي انا نخدم على الانترفاس فوتوغرافي، دونك يولي يحل على الفوتوغرافي. اخر انترفاس نخدم عليه من هذوما اون فوا سكت الفوتوشوب عاود حليته باش يرجع نفس الانترفاس. نجمو بالطبيعة نعملو انترفاس خاصة بينا اذا احنا نحبو نخدمو بحاجات معينين وحاجات لا، وتو نشوفوها ممكن الاستيوس هذيا مرة اخرى كيفاش نعملو موديفيكاسيون للاسباس نتاعنا. دونك كالعادة اون كليك سور بريدج اللي هو باش يسأل علينا النافيغاسيون، ونشوفو انتر طون ابرسيو من لي فوتو. نمشيو ناخدو تصويرة لازم نتصاور، ناخدو اكثر تصويرة نجمو ناخدو منها بوكو داستيوس معناتها هكا ممكن بتاتر فيها. فوالا جي شوازي سيت فوتو اللي هي سامبل ياسر. كيما تشوف عنا تصويرة متاع طفلة جو سي با كوا، الباك جراوند متاعها ابيض. نحبو بتاتر نبدلو الباك جراوند ونحطو اي حاجة اخرى وراء الطفلة هذيا دو تيل فاسون كلش عليها مش مصورينها مع باك جراوند ابيض. دونك حلينا تصويرة سواء من بريدج واللي انا نفضلو شخصيا، والا من فايل اوبن، ونمشيو للدوسي متاع التصويرة اون دوبل كليك لاتسو. ناخذو الباك جراوند بالطبيعة كيما هكا. مشيت للدوسي يخرج فيه الباك جراوند، باش نختار باك جراوند نحطوه وراء الطفلة هذيا، التصويرة متاع الطفلة هذيا. دونك جو في شوازير سو باك جراوند. اون فوا هزيتو من البريدج حطيتو في الانترفاس لهنا، يجي التصويرة تتحل او ميم طون يعطيني شوية باش نكبر المسار كيف ما نحب. ماذا بيا نكبرها على كبر التصويرة ولا اكبر شوي مش مهم، خاطر باش يجي باك جراوند. اي جي كليك سور سو بتي فلاش لا باش نقولو سي بون كملت موديفيكاسيون تاع التصويرة اللي حطيتها في الانترفاس. دونك اوكي كيما تشوف لهنا في الكالك في اللي كالك الترتيب متاع التصاور اللي حليتهم اخر تصويرة جات من الفوق. وديما هذه حاجة مهمة لازمك معناتها تحطها في لازمكم تحطوها في بالكم، اللي هي التصويرة اللي من الفوق ديما هي الظاهرة. ستادير سي التصويرة هذيا الكالك هذا معناتها جاء تحت الكالك متاع تصويرة البنية، راهي البنية هي اللي تبان لنا في الانترفاس. دونك هذه حاجة مهمة لازمكم تفهموها تحطوها في بالكم ديما، خاطر تنجم تغلطكم. انه اول كالك في الانترفاس بتاع الكالك، البانو بتاع الكالك هو ديما اللي يبان. دونك لهنا انا جي بزوان باش الكالك الاول نحطو تحت الكالك الاخر خاطر هو باك جراوند. عندي لهنا الباك جراوند كيما قلت لكم المره الاخرى ديما يتحل بار ديفو لوكت، معناتها فيها الكوبه هذه ما نجمش نعمل له موديفيكاسيون. كيما تشوف توا حتى نسيليكسيونيه ما نجمش نعمل حتى شيء، ديما يخرج لي ميساج. دونك انا جي بزوان لهنا باش نحي المشكله هذه. عندي طريقتين دو شوا، يا اما نعمل كليك دروا ونعمل دوبليكيت لاير، يعني نعمل كوبي على اللاير اوكي نسميه كيما نحب لهنا راه، وننزل اوكي. دونك جي ان اوتر كالك نولي كي نسيليكسيونيه نجم نحركو. ولا باش نوريكم اللي انا نجم نحرك الكالك هذا. والا الطريقه الاخرى نرجع بالتوالي دوبليكيت لاير، نفسخ الموديفيكاسيون هذيك، نجي للكوبه هي بيدها
شوف انا وين حطيت الكرسور نتاعي، الكوبا نهزها تشوف اللوطة ثم كوربي، تصوير نتاع كوربي، نلوح في الكوربي سي بون حليت المشكلة. ولا عندي الباك جراوند هذايا ولا ديزون الكالك هذايا ما عادش عندي مشكلة باش اني نعمل فيه موديفيكاسيون لهنا ولا نحركه ولا لي هو. دونك اون فوا نحيت الكوبا نجم جوست يعني سي سامبل ننزل عليه ما نسيبوش نهزو حتى يطلع لي الخط الابيض يبيني اللي انا سي بون نجم نسيب اي ولا الكالك ولا من الفوق. دونك نشوف البنية هي الاولى، شوف تصوير البنية هي الاولى، سكي في دير اللي الكالك بلو كريم هذا اللي اسمه ولا هو الباك جراوند. لهنا بالطبيعة يقول القايل انا باش نفسخ ليسباس اللي ما حاجتيش بيه باش نخلي كان البنية. دونك اسهل حاجه باش تعمل بها سيليكسيون معناتها الحاجات في اي تصويره، خاطر هنا عندنا تصويره بنيه كهو ديزون عندنا باك جراوند ابيض. دونك اسهل حاجه ننصحكم بها هو ثم بوكو دي زوتي نجم انا نعمل سيليكسيون بالبين تول هذايا ونبقى نتبع فيها بالبوان كلش عليه باش نصور الشكل نتاعها معناتها فهمت، ولا الشكل نتاع اي الحاجه اللي حاجتي بها. هي انا ننصحكم اسهل حاجه اللي هي كويك سيليكشن تول، يعني فوتوشوب اللي يخدموا فوتوشوب خموا في حكاية كي من هكا عملونا اوتي ياسر ذكي ياسر ذكي. يعني يلسفي باش ناخذ كويك سيليكشن تول فيه كما تشوف البلوس ونعدي الكيرسور او ميم طون انا نازل عليه ما نسيبوش كان نحب. اون فوا نسيب جي سيليكسيوني البلايص اللي عديت عليهم الكيرسور ومن بعد نزيد نكمل كان عيني بالكليك ولا كالعادة نشد الكيرسور ما نسيبوش اي ولا نمشي نحاول نتبع التصويرة اللي حاجتي بها، البارتي من التصويرة اللي حاجتي بها. لهنا كيما تشوف جي سيليكسيوني الحاجة اللي حاجتي بها اللي هي لهنا البناية. بون التصويرة اخترتها هكا بالعاني خاطر صعيبة شوية في السيليكسيون كيما تشوف في شعرها. لي بارتي هذوك مش سهل باش تسيليكسيونيهم، وحتى كان باش تحاول تسيليكسيونيهم تنجم مش ما تنجمش اما ياخذوا ياسر وقت، لازمك يعني تكبر وتصغر في التصويرة باش تمشي للبلايص اللي حاجتك بيهم اللي صعبوا عليك، تكبر وتصغر في الكويك سيليكشن تول هكا مثلا السايز متاع السيليكسيون تاعك كيما تشوف نصغر فيها على قد ما نحب باش نحاول زعما نعمل سيليكسيون لك الحاجات الصغار على الاخر كيما هكا. دونك انا اخترتها بالعاني باش نوريكم اللي ثم راهو في الفوتوشوب نجمو نذكاو، وهما كيما قلت لكم اللي خدموا الفوتوشوب خموا في برشا حاجات، جيست احنا لازمنا وقت على البروغرام باش نفهموه ونتمكنوا منه للاخر. دونك انا لهنا جو سيليكسيون يعني البارتي اللي حاجتي بها هكا يعني ديزون ما ركزش ياسر باللي بتي ديتاي، من بعد تو يجي ونعرفوا كيفاش نخدموا. تو نشوفوا كيفاش نخدموا. نرجع للسيليكسيون تاع لي بارتي اللي نحيناهم في الهيستوريك. دونك هذه البارتي اللي حاجتي بها سيليكسيونيتها سي بون، نجم تو سامبلومون نمشي سيليكت سيليكسيون بالفرنسي، نلقى ما بين لي زوبسيون الكل انفيرسي انفيرس بالانجلي انفيرسي لا سيليكسيون اللي هي باش تسيليكسيونينا البارتي انفيرس يعني تو سكي باك جراوند نتاع التصويره، وننزل على سوبريمي اي فوالا نحيت الباك جراوند اللي ما حاجتيش بيه. ابري هاك تشوف ثما مشكله معناتها متحسيش راكبه على بعضها، عندي مشكله نتاع الكولور هذايا زيت تبع الباك جراوند الاخر، ثم حروفي تو باهي. ثم لي زوتي هنا في البانو دوتي البون دوتي، ثم اوتي كيما بلور تور اللي هي باش تنجم تخلينا يعني كالحروف هذوكم
يولوا كيفاش باش نقولوها مش مضبة، اما باش تمحيهم شوية هكا باش بون هاو باش تشوفوا اللي فيه، خاطر ما نعرفش نعبر عليه بالعربي البلور تول بالرسمي. اما شوف كي نكليكي ونعدي الحروف كلش عليهم باش يلحموا ديجا، ولا باش تلحم لك الحروف هذوكم مع اللي وراها. شوف توا هكا انا نعدي، كل ما نعدي الحروف كلش عليهم مش باش يتفسخوا، اما فيهم عليهم يفيد اللي هو من بعد كي من بعد معناتها نرجع للزوم العادي تحس اللي التصويرة لحمت. نوسع بالي شوية فوالا، والتصويرة باش تلحم، ما عادش عندي المشكلة متاع الحروف هكا. ولا بقاولي لي بارتي الابيض هذوما، نمشي للديلي تول وباش نتبع كالعادة باش نزومي شوية نمشي في النافيغاتور للايس الابيض متاعي. عندي لهنا الكوبر القومة متاعي ولا الديلي تول نجم نتحكم فيه كالعادة سايز كيما هكا، كبر ونصغر ولا ونبدأ نحاول نفسخ البلايص اللي ما يعجبونيش كيما هكا. توسكي ابيض مثلا نجي كليك لادسو ولا نكليكي ما نسيبش ونعدي دونك نفسخ فيها برشا وسع بال. هي الحكاية راه معناتها ماهيش متاع درج ودرجي، لازم واحد يتبع ويكبر ويصغر يتو باش يحاول حتى كي يفسخ يعرف كيفاش يفسخ. طريقة ذكية دونك تستغرق برشا وقت. دونك لهنا جوست خاطر نعملو في ديمونستراسيون للي تكنيك. دونك فوالا قاعد نفسخ في الزيت الكل، بتاتر نعاود من بعد نعمل ضربة بلور تول خاطر ممكن نخرج حروف مرة أخرى توا في التفسيخ بتاتر با انتي والتصويرة وانتي واللي ديتاي. دونك لهنا كيما تشوف كما تفسخت الحاجات اللي محاجتش بيهم. باهي عملنا بغلطة اللي هي الشعار فسخنا منه نحسبوه مش موجود، كملنا الخدمة بتاعنا بدلنا الباك جراوند. باهي اكيد اللي يتفرج في الابيزود هذه حتى لتوا يقول شنو الخدمة هذه اللي نشوفوا فيها، هذه حاجة بدائية. وي انا عملت ديمونستراسيون على عبد بدائي يشد الفوتوشوب كيفاش يركب التصاور. هذه اسهل حاجة ولا اول حاجة واحد يخمم فيها باش يركب التصاور، انه يجي التصويرة يسيليكسيوني اللي حاجتي بيه، يفسخ اللي ما حاجتوش بيه كيما عملنا، ومن بعد يبدا يتبع زعما يلحم في الحروف، ومن بعد يفسخ الزايد توسكي يبقى من الباك جراوند تخرج له ريزلتا كيما هكا. اي بيان سور ثم عباد تخدم خدمه كيما هكا وتحسبها يعني تشوفها هي حاجه بروفيسيونيل ركو احنا الكل نعرف واش معناتها خدمه كيما هكا. جوست عملت متي ديمونستراسيون مش هكايا احنا نخدم، نخليوها لهنا هذه التصويره باش تبقى اكزامبل باش نشوفوا معناتها نعملوا كومباريزون ما بين هذه والخدمه الاخرى واللي هي كلها راهي جوست حق شويه وقت وبراتيك. مش معناتها الخدمه الاخرى اصعب، بالعكس ممكن حتى اسهل وتو نشوفوا علاش. دونك انا باش نحل دوكيمون اخر باش نحل نفس التصاور ونخدموا نفس الخدمه. ديزون عندي الباك جراوند هو بيدو باش نحطو لهنا، كبروا على كبر الدوكيمون اللي فات خاطر با ديفو الفوتوشوب يحلك الدوكيمون جديد كي تنزل لوكي ما تعملش موديفيكاسيون يحلك بالديمونسيون تاع الدوكيمون اللي كنت تخدم عليه. اوكي عندي الباك جراوند هذا الابيض تحل بار ديفو في اي دوكيمون جديد نفسخه. فوالا خلي لي باك جراوند هذايا، نمشيو للتصويره نتاعنا اللي خدمنا بها بكري ونحطوها لهنا. دونك فوالا التصويره نتاعنا هوب كبروها على كبر باك جراوند كالعادة. فوالا لهنا مش كيما بكري حاطينا التصويره حاجتنا بها من الفوق، دونك قللنا على روحنا الخدمه. نعاودو لا ميم ايتاب اللي هي هذيا
معناتها أعز مويان باش تعمل سيليكسيون، مويان اوتي ذكي ياسر. هذيا بكري ما غشيتكمش فيها، لازم منه، مش لازم منه مي أسهل طريقة باش تعمل سيليكسيون بطريقة ذكية وتسرع لك الخدمة. تكليكي une fois يما ثم البلوس تكليكي et tu passes البلاصة اللي تحب عليها وتسيب وهو يعاونك. إذا أنت ديزون غلطت سيليكسيونيت بلاصة بيضا كيما هكا، نجم تكليكي على موا الفوق وتجي تفسخ، وإلا تو سامبلومون باش ما تبقاش تمشي غاديكا عندك الكلافيي متاعك تنزل على آلت ما تسيبهاش، ولا شفت السين يتبدل ولا موا اوتوماتيكمون وتفسخ على روحك. اون فوا تسيب الالت يرجع لبلوس كمل سيليكسيون كالعادة. دونك لهنا فوالا وانا سيليكسيوني، ما ننساوش البورتابل. يعني ديزون مش بعيد عن سيليكسيون اللي عملناها بكري. اوكي سيليكسيوني لهنا مانيش باش ننزل على اسباس، مانيش باش نعمل انفيرسيون دو سيليكسيون ونفسخ الباك جراوند الاخر، لا انا جو في كريي ان كالك دو ماسك، يعني il va masquer الحاجة اللي ما هي سيليكسيوني اللي هي مش البناية، دونك الباقي بتاع التصويرة il va le sélectionner ويماسكيه de telle sorte اوتوماتيكمون هو يخلينا نخدمو كان على البنية هذه الحاجة السيليكسيوني. دونك نجم نمشي sélectionner redefine edge comme ça، بعد في الاخر باش نخرجو new layer with layer mask، معناتها يحب يقول بالعربي كالك جديد مع كالك دو ماسك. طبعا بعد نشوفوها في الاخر، نشوفو ممكن حتى نوريكم طريقة اخرى باش نخدموها معناتها نجم طول انا حبيت نقول في بلاصة نمشي للسيليكسيون ولا تمشيو للسيليكسيون اللوتا كان تشوف لهنا ثم يعطيك هو ديجا ستيل معناتها كالك دو ستيل والا كالك دو ماسك. احنا حاجتنا بالكالك دو ماسك اون فوا تكليك عليه كيما تشوف لهنا في الكالك متاعنا زادنا ماسك هاكا تشوف بالابيض البارتي اللي سيليكسيوني، البارتي بالاكحل هي ماسكي. اون كليك دو فوا سور الماسك، دونك كيما تشوف لهنا نجم نسيليكسيوني التصوير الكل كيما نجم نسيليكسيوني شنو الماسك. انا باش نسيليكسيوني الماسك وندوبل كليك عليه خرج لي البانو هذايا بروبريتي نتاع الماسك، نجي الماسك ايدج حروف الماسك معناتها حروف السيليكسيون تاع الماسك بالعربي. لهنا يعطيني اوبسيون باش نختار شنو نشوف في التصويره متاعي، نجم نختار كيما هكا نشوف الحروف، نشوف الماسك متاعي وراه كولور اللي هو روج با ديفو ولا وراه اكحل والا وراه ابيض والا بالعكس كيما نشوفوا لهنا معناتها اكحل وابيض، والا على الكالك اللي تحته. اي ولا لهنا اين اوتر اوبسيون. لهنا انت يعني انت واش تحب لهنا كل واحد عنده شوا شنو اللي يساعدو وين يخدم معناتها فوالا يعني كل واحد وشنو يساعدو، وممكن ساعات كل تصويره وشنو البروفيل اللي يخلي معناتها تخدم بيه يمشي معاه اكثر كوا. انا باش نخلي معاه الكالك يعني الباك جراوند معناتها لهنا باش نحاول نخدم عليه. لهنا يعطينا لي موديفيكاسيون نجمو نعملوهم على سيليكسيون تاعنا. سمارت راديوس هذايا ننصحكم كلكم باش ديما تكوشيوه وتحاولوا تجربوا تحطوا بورسنتاج ولا نومبر دو بوين دو بيكسل، وانت تزيد وتنقص تشوف ليفي. شوف لهنا كي حطيت 33 ثم ايفي، ثم حاجة نقصت ولا حاجة زادت. دونك لهنا راهي ماهيش ماتيماتيك ولا فيها قواعد، لهنا انت والتصويرة وانت وذوقك زاد. يعني لهنا مانيش باش نقولك حط 2 بيكسل ولا 3 بيكسل ولا اللي هو
كل واحد وكيفاش شنو الريجلاج اللي لازم يعملو. دونك انا باش نحاول نعمل الريجلاج اللي يساعدني لهنا في السمارت راديوس، ومن بعد نجم نرجع لهم زادا ونبدل فيهم حتى لين نخلط للي حاجتي بيه. دونك ديزون ديما انا نحب انتر 3 و 6 اللي ديما هذا اللي لاحظته في الخدمه 3 انتر 3 و 6 اوبتيموم، يعني يعطيني حاجه باهيه. كي نفوت 6 اللي ما تعاونيش الخدمه، وكي نتيحها 3 ما تعاونيش. دونك ديزون لهنا نحطها لحظه بركه نحط 4.20 لا دونك 4.6 ديزون 4.5 تساعدني انا. لهنا adjust edge كيف ما فيهاش قواعد، تشوف اللي يساعدك شنو اللي يوضح لك السيليكسيون اكثر ولا ينظف لك السيليكسيون اكثر ولا التصويره اللي حاجتك بها. ينقص لك الزايد في يضرب شي باش يرتب لك الحروف، يعني ولا باش الحروف يحاول يرتبهم قد ما انا جينيرالمون من السيجيزر فيذر. كونتراست زاد عنده الدور نتاعو باش يطيح كونتراست. الادج كيف عنده الدور نتاعو. الادج ديما نشوفو موان 2 انا يصلح. الادج لازمني نعمل زوم باش نوريكم لي زيفي، مي المفيد انتي لهنا كل واحد والتصوير نتاعو، كل واحد والنجوم نتاعو. حاجه مهمه ابار لي موديفيكاسيون هذوما اللي باش تعملهم، الريجلاج اللي باش تعملو الكالك نتاعك، لازمك تجي ريديفاين راديوس تول. هذه اهم حاجه. هنا كيما تشوف في التصويره لوريجين ثم حاجات ما صارش عليهم سيليكسيون كما شفنا وقتها كنا مش ما يهمش طبعا بعد نزيدوهم كوا. لهنا لازم نجيو نعملو refine radius tool باش نخدمو بها باش نحاولو نزيدو اكل حاجة الناقصة. باش نصغر شوية سيليكسيون هكا ونحاول نعدي على حروف، والفوتوشوب وحده باش يعاود يحسب باش يعاود يقرأ الحروف وباش ينحي الزايد ويحاول يزيد الناقص سلون التصويرة والباك جراوند اللي وراء التصويرة. انا قاعد تو نعدي سيليكسيون في التول هذيا على حروف البلاصة اللي حاجتي بها اللي مش عاجبني كيما تشوف هكا. إن فوا سيبت هو عاود حسب الحسب، زاد حاجات ونقص حاجات ونقص حاجات. الابيض هذايا اللي مش عاجبني زاد كيف ما نبقاش نفسخ فيه ونزومي ونكبر ونصغر ونضرب ساعتين وانا نفسخ وان فان كونت نضرب شي 3 اسابيع مش باش تطلع حاجه اوبتيموم، ماهيش باش تطلع حاجه بيرفكت. الفوتوشوب ذكي بطبيعته واذكى مني في الخدمه هذيا. نجي على نعدي عليها التول هذايا على البلايص الابيض كيما تشوف انا قاعد نتعدى مكليك، يعني مش مسايب كليك غوش مانيش مسايب السوري. فوالا البلايص هذوما اللي فيهم الابيض نعدي عليهم. من بكري عديت على الحروف من برا، توا حاجتي باش نسيب لي البلايص الابيض ونسيب. شوف شعمل الفوتوشوب بريسك نحالي البلايص، عاود حسب عاود خدم ونحالي البلايص الابيض. دونك خذا دي دوني من الباك جراوند نتاعنا. الخدمه هذه عملناها ريفاين اللي هي لهنا ريفاين راديوس تول امبورطونت يس. ان فوا كملناها نجمو سي بون نكونو ساتيسفي بالخدمه نتاعنا. كيما ينجم تكون تحب تزيد تعمل ريجلاج باش تاخذ ريزولتا خير بعد ما عملنا ريفاين ايدج. اكثر حاجه تستحقها بعد ريفاين ايدج هي ديكونتامينيت كولرز. منجمش نفسرها بالعربي اما هاو اللي في بتاعها. شفت كيفاش زاد عاونك باش ينحيلك شنو الكولور اللي كان طاغي على التصوير تاع الباك جراوند. شوف لهنا كيفاش يعني نضفت كومبليتمون التصوير.
كلش عليك ما فسختش، كلش عليك ما عملت شيء، كلش عليها التصويرة هكاكا معناتها الباك جراوند اللي ديتاي متاع الباك جراوند ظهروا حتى اللي في الكوانيت الصغيرة متاع التصويرة معناتها انت من بعد حتى كي تكمل. دونك لهنا انا نشوف فيها ريزلتا عجبتني، دونك نزلت اوكي كملتي تو كل شيء. من بعد يعني حتى كي واحد باش يزوم تعطيه التصويرة يعمل زوم قد ما يحب ما ينجمش يفيق اللي هي مركبة، امبوسيبل باش يفيق. ابقى لي بروفيسيونيل تعطيهم تصويرة كيما هكا ينجم يفيق البروفيسيونيل. علاش؟ خاطر ثم حاجة اللي هي اسمها العدسة متاع المصورة، يعني الباك جراوند هذايا اللي هو مش تابع التصويرة هذه، الباك جراوند هذايا تاليني اللي ركبنا عليه التصويرة متاخذة بعدسة، والتصويرة هذه متاخذة بعدسة اكيد. زوز مصورات زوز عدسات مختلفين وكل واحدة متاخذة بطون بيفي واللي هو. دونك لهنا ثم مشكلة متاع طون متاع يفي كل تصويرة وعندها لي بروبريتي متاعها الكولور. احنا لهنا نجمو نخدمو خدمة اخرى ولازمنا نخدمو خدمة اخرى باش نعدلو الطون متاع لي دو فوتو اللي عندنا الباك جراوند وهذا. دو بريفيرونس ناخذو الطون متاع الباك جراوند خاطرو هو الطاغي مش الطون متاع التصويرة اللي من قدام. دونك كيفاش ناخذ الطون متاع الباك جراوند؟ بالطبيعة نعملو سيليكسيون للباك جراوند، ديما سيليكسيون مهمة. نمشيو الفلتر، بون افون ما نمشيو الفلتر، قبل ما نمشيو الفلتر نعملو ديبليكيت يعني نعملو كوبي اخرى على الباك جراوند خاطر هذاك باش نستحقو باش يبقى لهنا حاجتنا باش ناخذو الطون. دونك نعملو كوبي اخرى نسيليكسيونيوها نمشيو الفلتر نمشيو للبلور هذايا كما تشوف ونعملو افريج. افريج باش ياخذ الفوتوشوب اكثر كولور معناتها اللي مشترك ما بين الكولور في الباك جراوند الكل ويعمل لنا طون، يعمل لنا حاجه مشتركه ما بيناتهم الكل، يخرج لنا كولور مشتركه ما بين الكولورات اللي كانوا موجودين الكل في الباك جراوند اللي هو كما خرج هذا. بما انه انا الكالك اللي خدمت به فوق الباك جراوند هكا تشوف هو اللي غطى على الباك جراوند الاصلي. انا حاجتي بالكالك هذايا متاع الطون نهزو دونك نحطو اول واحد خاطرو باش يكون مؤثر على التصويره متاع البنايه. نجي لوباسيتي نرجعها بورسنتاج عطاكش ديزون 12% 6% 20% كل واحد وكيفاش زاد. لهنا انت والتصويره المفيد لازم ما يبان ما تطغاش معناتها على التصويره كيما هكا. انا مثلا 28% ياسر 22% ياسر هلكتها مش بهلكتها ما مش مزيانه معناتها. دونك نشوف انا لهنا دونك 12% نورمالمون 13% ولا هكا يساعدني. لهنا نشوف في تصويره خارجه من عدسه واحده على طون واحد. دونك استيس صغيره لازم تتعمل، انا نشوفها لازم تتعمل باش تكون خدمه بروفيسيونيل. ابقى حتى كي خدمنا الخدمه هذيا مازال ثم ان بتي ديتاج اللي هو شوف كي نجي نكوشي التصويره متاع العين هذه اللي هي يعني نحب نقول نخبي الماسك هذاك معناتها ما نحبش نشوفه كيما هكا. تشوف الطون اللي حطيته توا كي نديك ليك مثلا نقولوا تصويرتنا الاساسيه كي ننزل على العين ولا بح ما عادش مع التصويره كي نرجع العين دونك نجم نشوفها يغطي علينا يخباها جو سي با كيفاش باش نفسرها لكم. كي نجي للطون تاعنا اللي حطيناه اللي في اللي عملناه اللي صنعناه ونخبيه ولا نرجعو شنو اللي نلاحظ اللي الطون جاء اثر على التصويره اللي حاجتنا به واثر او ميم طون على الباك جراوند. الوغ كي انا ما حاجتيش بيه اثر على الباك جراوند خاطر انا ماخذو باش يزيد كان للتصويره باك جراوند امور واضحه لي كولور هذوكم موجودين في الباك جراوند اصلا خذاهم الفوتوشوب من الباك جراوند. دونك كان يحبوا ياثر كان على تصويره
البنية ولا الحاجة اللي ركبتها كوا. دونك شنعمل وقتها أنا؟ لاحظ معايا شوف كيفاش يزيد حتى في الباك جراوند يبدل فيه. نوع حاجتي بيه يبدل في الباك جراوند، حاجتي بيه يبدل كان في البنية مثلا في الاكزامبل هذا. أنا دونك شنعمل؟ نجي انتر لي دو كالك لهنا وين الخط بالضبط. انا ماني حاجتي بيه باش ياثر كان على البنيه كهو. دونك جو سيليكسيون البنيه هذيا، ولا حتى سي جو سيليكسيون با ما دو بريفيرونس هاكا جو سيليكسيون باش خاطر يعني نسنس روحي بالسيليكسيون معناتها الاكثر ولا اقل معناتها نعرف انا فاش نخدم. ونجي انتر لي دو كالك نحط الكيرسور اي جو كليك معناتها في الكلافيي سور الت ولا يخرج لي فلاش. اون فوا خرج الفلاش جي كليك غوش ونسيب. لهنا الطون ولا الكالك دو طون ولا ديفي اللي عملناه ولا ابليكي سور كوا كان على اللي تحت وكهو على الماسك معناتها، واللي تحته الاخر لا ما يتلهيش بيه ما على بالوش بيه. كان ربطته كان باللي تحته اكهو. وهاو باش نشوفوا توا ليفي كيفاش ولت. شوف الباك جراوند ما يتبدلش كان البنايه باك جراوند خطيه. هذا هو اللي حاجتنا بيه. دونك حتى لتوا خدمتنا كملت. انا كي خرجوا تصويره كيما هكا نخدموا تصويره كيما هكا معناتها نلصقوا تصويره ديجون بكلامنا احنا كيما هكا ونخرجوها نجمو نعدو ممكن راهو وقت اكثر. انا جيست وريتكم كيفاش البروسيدور ما ركزتش معها ياسر. دونك هذا سي با لو بارفي زادا، اما انا وريتك الطريقه البارفيت في الخدمه. تاخذ وقتها شويه اكثر من هكا ممكن، انا خاطر ممكن محصور بوقت نوري فيك، ما هي ممكن تاخذ اكثر الخدمه. مي سي لا ميثود، هذه الطريقه اللي باش تخدم بها تخرج حاجه بروفيسيونيل. وديجا ثم ديفيرنس ما بين هذيا والخدمه نتاع بكري. كان زومي ولا محاله بون مش زوم قدنا كيك اما نكبر شويه ميسالش. مش كيف كيف في كل شيء مش كيف كيف. هنا ثم ديما باش يبقاولك هكا كيلك بتي ديتاي يفضحوك. الطون مش كيف كيف باينه حاجه راكبه على الاخر، وهذه تضيع فيها وقتك اكثر من الاخر. كي تستانس بالخدمه الخدمه الاولى اللي هي ماهيش بروفيسيونيل تضيع فيها وقتك اكثر من الخدمه هذه. دونك بالنسبه للسيونس اليوم كملت. يفو براتيكي يعني باش تتمكن من لي زوتي هذوما وتفهمهم اكثر. مش تتفرج هكا هاو نجم تعاود تتفرج في الفيديو وتختم حاجه وتابليكي ومره واثنين وثلاثه تولي ترسخ في المخ وتولي ما عادش تسحق للتوتوريال، ما عادش تسحق باش تفرج فيديو ولا باش تلوج كيفاش تتعلم. دونك il faut pratiquer. نجم تحل الفوتوشوب نتاعك وتجرب تعمل اول كولاج هكا نتاع فوتو، تركيب تصوير على تصويره بروفيسيونيلمون. اي فوالا ان شاء الله تكونوا استنفعتوا بالحصه هذه الثانيه. ان شاء الله في الحصه الثالثه في الفيديو الثالث نشوفوا حاجه اخرى. وكان فما اي كيستيون، كان فما اي حاجه مش مفهومه كوم يشوفوا بالكدا، ولا حاجه ما مشاتش معاكم، عندكم مشكله في الفوتوشوب نتاعكم ولا فيرسيون ولا اللي هو، تنجم تبعثولي ميساج على الباج وان شاء الله نجاوبكم. وبالسلامه بور لو مومون، وان شاء الله في الفيديو الجايه نشوفوكم. بالسلامه.